السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع في موضوع الشخير خاصة عند الأطفال. يأتيني سؤال: طيب طفلي يشعر منذ مدة لكن ينام وينمو بشكل جيد ولا أشعر بأنه يعاني من موضوع الشخير، لكن الطفل لا يسمعني بشكل جيد. هل الشخير له ارتباط بذلك؟ وهل علي القلق بخصوص ذلك؟ تسأل أحد من أحد. الحقيقة الجواب لهذه الأم: نعم، يجب عليك القلق، لأن الشخير الناجم عن انسداد الأنف بسبب ضخامة اللحمية أو الأدينويدز كثيرا ما يترافق مع انصباب سائل في الأذن الوسطى، يعني تجمع للسائل ضمن الأذن الوسطى، والذي بدوره يسبب تراجعا في السمع لدى الطفل. وفي حال عدم تشخيصه بشكل باكر يكون له تأثير على نشاط الطفل وإدراكه وتعلمه وأدائه المدرسي. السؤال الذي يلي: لماذا وكيف ممكن أن يحدث نقص السمع المرافق لضخامة اللحمية الأدينويدز؟ الجواب: أول شيء لازم نوضح أنه الأذن الوسطى تتصل مع البلعوم الأنفي، البلعوم موجود خلف الأنف الذي فيه ضخامة اللحمية، عن طريق ما يسمى بأوستيكيال تيوب أو نفير أوستاش. في حال وجود ضخامة اللحمية والالتهابات المتكررة للطفل، أو حتى في حال وجود التهابات جيوب أنفية، التهابات أنف تحسسية، ونتيجة للتأثير الالتهابي والميكانيكي. طبعا لما بنقول التأثير الالتهابي يعني بتأثير الإنتان الممتد من اللحمية أو الأنف باتجاه الأذن الوسطى عن طريق نفير أوستاش. ولما بنقول التأثير الميكانيكي نقصد به الإعاقة لنفير أوستاش التي تسبب ضخامة اللحمية عندما تسبب انسداد في هذا النفير. هذا الشيء سواء التأثير الالتهابي أو الميكانيكي بيأثر على وظيفة نفير أوستاش المتمثلة بتهوية الأذن الوسطى، وبالنتيجة لدى الطفل المصاب يحدث انصباب سائل في الأذن الوسطى يؤثر مع الزمن على سمع الطفل. يسأل الأهل الآن: طيب أنا طفلي مشخص أنه مصاب بالشخير، كيف يتم علاج الطفل المصاب بالشخير؟ ما هو العلاج يعني؟ الحقيقة العلاج يعتمد على السبب المؤدي إلى الشخير. فلو كان الشخير بسيط ومتقطع وناجم عن التهاب بسيط في الناميات أو اللحمية أو التهابات الأنف التحسسية، ممكن أن يكون علاج دوائيا، يكون علاج دوائي كافيا. أما في حال كان الشخير شديد ومزمن ويزعج الطفل ويؤثر على نومه ونشاطه اليومي، وبالفحص السريع تبين وجود ضخامة مهمة في اللوزتين أو في اللحمية الأدينويدز، عندها ربما نلجأ للعمل الجراحي حسب حالة الطفل. شكرا لاستماعكم.